الله. نتمنى تكونوا بخير على خير. نتمنى تشوفوا هذا الفيديو من الاول للاخير. الا عجبكم الفيديو بطبيعه الحال نجموا تعالقكم الهجوم عليا. كنتمنى تهجموا على التعاليق. كناخذ بالاراء ديالكم، كناخذ بالانتقادات ديالكم، كناخذ باي حاجه كديروها. كنحاول نقرا كل شيء. بعض التعاليق اللي بداو كيجيوني البارح في القضيه اللي قلت لكم البارح على القضاء وعلى شنو كيوقع في بلادنا والفساد وكذا وكذا وكذا. كاين بعض الناس كيقولك ما تشائميش، ما ديريش التشاؤم زعما في هذا. ماشي تشاؤم، انا غير كنقول الواقع اللي كاين وخصنا نتكلموا على داك الواقع باش يتغير. الا كان عندنا ثقه، راه كنقول لكم الا كانت عندنا ثقه في 100% في القضاء، غنخليو القضاء يدير خدمته، ما نتكلموش، ما عندناش الحق نتكلموا. ولكن حنا الهدف ديالنا هو هذاك الفساد والقضاء اللي كيترشى والسماسره ديال راكم عارفين وهذا داكشي اللي خصنا نتكلموا. هذاك هو بالموضوع اللي خصنا نتكلموا باش حنا في 2020 يكون على الاقل واحد التغيير. الى ناضت واحد الحمله اعلاميه وبغينا القانون يطبق على الجميع، كبير صغير، عنده الفلوس ما عندوش، ما بقاش ديك المحسوبيه وباك صاحبي والنفوذ وهذه هذا راه واقع. راه ماشي واش انا كنجيب شي حاجه من عندي، واش ماشي واقع؟ واش ماشي بصح هادشي؟ ما كاينش عندنا الفساد؟ واش كاع القضاة النزهاء؟ ما كنعمموش بطبيعه الحال، ماشي جميع القضاء المغربي فاسد، ولكن كاين الفساد وكثير، ماشي قليل. ماشي غير في المغرب عندنا، راه حتى في الدول العرب. نعطيكم غير مثال قبل ما ندخلوا الموضوع. مثال ديال نانسي عجرم. هانتوما نانسي عجرم ما كتعاير في السوشيال ميديا، ما عندها حمزه بيبي، ما حتى شي حاجه. قضيه ديال حكا شفار دخل عندها والزوج ديالها ضرب كيدافع على البيت ديالو وعلى ولادو هكا. ياك انسانه شفتوا كيفاش كتطلع وكانت عندها واحد الجماهيريه اللي هي كبيره، وقضيه ديالها راي عام حتى هي. وماشي غير حنا، راه مازال القضيه ديالنا راه كنهضروا عليها غير حنا كمغاربه. يعني بعض المنابر خارج المغرب كيعطيو شي خبر بحال هكا، ولكن ما كيتكلموش بحال حنا اللي كنتكلموا تقريبا يوميا. اما قضيه نانسي عجرم، مصر، سوريا، لبنان، كلشي كيتكلم على هذا الموضوع وكل شد فيه بواحد الشده. ورغم ذلك لقاو الفساد، ورغم ذلك راي عام وكلشي، ورغم ذلك النفوذ ديالها كيحاولوا يخرجوا الزوج ديالها ولا باش ما يتورطوش في هذه القضيه اللي لقاو فيها بزاف ديال علامات استفهام. بزاف الطب الشرعي فاش عاود داروا اعاده ديال الطب الشرعي 17 الطلقه اللي لقاوها على هذاك اللي قالت بان جاي يشفر لها البيت ديالها، ما كايناش غير 17، لقاو 5 ديال الطلاقات فوق هذوك 17 طلاقه، ولقاو قرطاسه داخله ليه من هنا خارجه ليه سميتو، يعني ما تحطاتش في الملف. لقاو انهم جوج اتجاهات او ثلاثه من اماكن بعيده كيتضرب بالقرطاس. لقاو بان كيجيو حتى لفوق الجثه ديالو وكيضربوا، يعني كيديروا له هكا سميتو تيضربوا يعني بالقرطاسات قريبه يعني فوق الجثه. يعني كاين واحد الانتقام، كاين واحد الغل، وهذا الشيء كيحاولوا يخرجوا منه الفنانه نانسي عجرم اللي ما دايراش هذا الشيء اللي دايره عندنا في السوشيال ميديا. ولقاو اصلا لان كانت واحد الضغوطات من سوريا، اللجنه ديال سوريا كتطلب الجثه عاود ثاني من مور فوق. خلقوا هاد 5 طلقات زائد 17 طلقه كباغيين الجثه تجي. ورغم ذلك شنو دارت لبنان؟ حطت الجثه ديالو في درجه الحراره عاليه باش كيحاولوا يخفيو المعالم ديال الجريمه والمعالم ديال باش واخا تعاود الدار باش كيتسمى انسان غير دافع على دارو. انسان ضربوا دوك الطلقات غير باش يدافع على واحد جاي يشفر ليه دارو، كان باغي يدخل ليه البيت بنياته. انسان كيدافع على راسو. اما لا، قضيه كبر من هكا، لان لقاو الطلقات واخا السيد هز يدو، لقاو الطلقات تحت البيطان ديالو. يعني قضيه فيها باك صاحبي وفيها المحسوبيه وفيها حق نانسي عجرم والنفوذ ديالها. كيحاولوا يخرجوهم من القضيه ويخرجوا الزوج ديالها انه غير كيدافع على نفسه، كيدافع على دارو. يعني هنا باش تعرفوا الفساد مهما قضيه راي عام، واخا كاين الفساد مخوخ في دول العرب، ماشي غير بلادنا، دول العرب فيهم الفساد. كنتمنى، وراه انا بحالكم كنموت على بلادي وكنحماق على بلادي، وبغيت هادشي اللي كنشوفوه في البلاد يتغير، وبغينا تكون بلادنا احسن بلاد في العالم. هادشي ما كرهناش، ولكن ما نغطيوش الشمس بالغربال ونقولوا عندنا قضاء نزيه ونقولوا الشعارات الخاويه، لان كاين الفساد، كاين الناس نزهاء اكيد،
ما كنعمموش، اكيد كاين الناس كتخدم بضمير اكيد، ولكن كاين الفساد كتير وكتير وكتير بزاف. قضيه حمزه مون بيبي وراكم شفتوا شنو الملفات ولا كل واحد الملف ديالو. كنتمناو تكون يحطوا يعني هذه القضيه راه في عصابه، ماشي هذاك ملفو بوحدو هذوك حكا متهمين غير بكذا غادي تولي غيصغروا هذا الملف كما قلت لكم قبل. كنتمناو يكون العكس. شفنا عيشه عياش الدخله اللي دخلات كانت عندها واحد الثقه بالنفس. الطريقه باش دخلات الصاك اللي كانت هازه كيسوى 13000 الاورو، يعني تقريبا 13 مليون عليه 14 مليون كيسوا غير الصاك اللي هزت. الطريقه باش خارجه كتحاول ما تبينش وجهها بالنضاضر وبالكاسكيط وهذا، ولكن شوف تيفي كانت لها بالمرصاد. وكنتمناو نشوف تيفي ما تكونش غير في هذه القضيه هذه، تكون تشوف لنا الناس الكبار والفساد ديال بصح، ولا ماشي غير في هذه القضيه. قضيه ديال عيشه عياش داوها الفرقه الوطنيه. شفنا اليوم السلطانه الخرجه اللي كانت خارجه من اللي وراتها شوف تيفي، فاش خارجه من المواجهه اللي كانت تواجهت مع عيشه عياش. ما عجبهاش الحال، رغم السلطانه كنعرفوها كيعجبها تهضر في الاعلام وعارفه تفسر كتكون بواحد الاريحه عكس اللي شفنا اليوم. بالطريقه باش خارجه معصبه، الطريقه باش خارجه السؤال اللي سولوها انه بقات ساكته واحد بضع ثواني وقالت لهم هذيك الانسانه شيطان بصفه انسان. المواجهه يعني كانت فيها بزاف ديال الالغاز، ما بغاش تصرح كان لان تحقيقات سريه، ما بغاش تصرح شنو واقع لداخل، ولكن ما خرجاش وهي مرتاحه، ما خرجاش وهي يعني كتقول بحال كما كانت كتقول قبل فاش تشدوا الثلاثه الاولين، ماشي بنفس النبره وماشي بنفس الطريقه، لا ما عجبهاش الحال لان المواجهه ما عجبتهاش على ما كيبان لي انا. هذا تحليلي. السيده مهم ما بغاتش كاع تهضر معها شوف تيفي، يعني وبقاو تابعينها بزز عكس قبل كما هي كعز عليها الميكرو وتهضر وتفسر وتشرح وتقول كل واحد كذا، ولكن هذه المره هذه كنشوفها ما عجبتهاش المواجهه، ما عجبهاش الحال. علاش؟ لان عيشه عياش كان عندها واحد الوقت كافي انها تحاول تخفي اي حاجه، عندها واحد الوقت كافي، غترتب الاوراق ديالها مزيان، غتعرف شنو كيفاش غتعرف الاسئله اللي غتطرح عليها، عارفه هادو اللي شهدوا ضدها، عارفه كلشي. اكيد غترتب الاوراق ديالها، اكيد غتحاول تدافع على نفسها لاخر المطاف. وكنتمناو الفرقه الوطنيه يعني اكيد غتخرج منا شي حاجه. كاينين اعترافات ديال علاء زرهون، كاين اعترافات ديال سكينه غلامور، حتى على اخت دنيا باطمه علاء زرهون اعترف عليها بالتجاره بالبشر ولكن خصنا الوراق. اش كاين في الوراق؟ هو اكيد ما جابوها الا وكاينه شي حاجه، ولكن واش هذيك الحاجه اللي هي كبيره اللي بغينا هذاك الصندوق يتفرقع ولا ما يتفرقعش او لا تختفى؟ الايام الجايه غنشوفوا شنو غيوقع شنو غيطرا. نتمنى هذا الملف هذا يمشي لاخر المطاف وكل شيء يتحاسب بالحق والقانون على الجميع، صغير كبير كيف ما بغى يكون يطبق القانون على الجميع. كنتمناو شفنا بزاف ديال الغموض في هذه القضيه هذه اللي شرحتها في بزاف ديال الفيديوهات، لان كانوا ناس كبار. وكنعاودها اللي يوسف الهدنه حيت انسان ماشي مشهور للاسف ما تسلطش عليه الضوء بكثره باش نضغطوا اعلاميا، وهذا الانسان ياخذ الجزاء ديالو اللي حتى هو كان متورط في هذا التجاره بالبشر قبل اصلا حمزه مون بيبي. وباقي كينشط في نفس الفساد والدعاره، واللي عنده عمارات بابيلون في مراكش، وعنده الشقق والفيلات اللي كان قال تحفه راه كان طايح مع اخت دنيا باطمه هاد يوسف الهدنه. وكنتمناو من اليوتيوبرز ولا كاع اعلاميا نضغطوا على هذاك اللي وسخ مراكش، لان مراكش راه ماشي غير نقولوا في حمزه مومبي، راه كانت تقبل، ولكن هاد الانسان هذا انضم لهذا العصابه هذه. كانت بزاف ديال اليوتيوبرز في الاول اللي كانوا بداو هذه القضيه راه فسروها، ولكن للاسف ما بقاوش كيتكلموا عليها بزاف. يعني كاع اليوتيوبرز ما كيتكلموش على هاد يوسف الهدنه اللي داير خبله في مراكش، اللي كان عطاوه عام ونص
ولا شرحت لكم في فيديو قبل كنعطيوه عام ونص بهذه التجاره بالبشر، وخرج منها ما دوز منها حتى نهار. دازت السنف وكل شيء. وعرفتي ما عرفاش شنو دايرين في ديك مراكش. للاسف مراكش حتى الهيئه ولا كل شيء كاين واحد الخلل كبير في مراكش. لان كل ما كانش خلل، هذا اليوسف الهدنه خصو هو اول واحد يتعاقب نهار تعطات له عام ونص. اللي هادوك اللي معاه اللي شدوهم في هذيك الوقت اللي كانت دارت هذيك الاذاعه ديال ايطاليا فاش دارت داك الروبورتاج وفسرت شنو واقع في مراكش. اللي هو هاد الهدنه هو صاحب هذوك الشقق، وهاد الهدنه هو صاحب هذيك العماره، وتفرشات في واحد الوقت في ديك الساعه في تفرشات. وهادوك الحراس ديال العماره، شي 5 ديال الحراس تشدوا، تشد السنديك ديال العماره كلهم. ولكن يوسف الهدنه للاسف خرج منها زي الشعره من العجين للاسف. حيت انسان ما مشهورش، ما مسلطينش عليه الضوء بزاف، ماشي شي واحد معروف اعلاميا، ما تسلطاتش عليه ما تسلطش عليه الضوء. فعلا الانسان علاش كيخافوا منه؟ هذا هو السؤال. شكون فوق منه؟ علاش كيخافوا منه؟ ما كيبغيوش يتكلموا على هذا الانسان. ومع كانوا بعض اليوتيوبرز اللي تكلموا عليه، هذه شحال، هذه 4 شهور ولا ما عرف شحال تكلموا عليه، تكلم عليه حتى تحفه وهذا. ولكن هاد الناس حتى هما راه قالوا بان تلقاو تهديدات، ولكن ما عرفتش علاش ما بقاوش كيتكلموا عليه اليوتيوبرز ولا الاعلام. شكون هذا الانسان؟ شكون اللي فوق منه؟ ما عرفتش علاش ما كيتكلموش عليه. المهم الاخوان، هذا هو الاخبار اليوم على السلطانه. الخرجه اللي خرجت لا تبشر بالخير، كاينه شي حاجه تما، كاينه علامه استفهام. والله يكمل هذا الملف بخير وعلى خير. كاين اللي ردوا مسلسل، فعلا مسلسل كنتمنى النهايه بحال جميع المسلسلات تكون نهايه زوينه، ما تكونش فيها داك الافلام ديال المغربيه اللي كتكون فيها في الاخير علامه استفهام. كمل من راسك، تيقول لك كمل من راسك. باش شحال هذه كانوا افلام كتمشي تدخل للسينما تفرج وكيخليوك واحد علامه استفهام، زعما كمل من مخك. ايوا ما نتمناو ما نكملوش من مخنا داكشي اللي كنا كنعرفوه، اللي تربينا عليه. نتمنى يكون هذا 2020 في هذه القضيه هذه تعطينا واحد النتيجه ديال واحد التغيير، انها بلادنا غدا للقدام. كنتمناو الاخوه الاخوات من كل جديد. انا معكم، تحياتي لكم، الى الفيديو المقبل.